عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من قناة ماكسي باور. طبعا النهاردة فيديو جديد لبرنامج HA Tunnel Plus للناس اللي بتقول إن الكود ما اشتغلش معاها ومش عارف إيه. إحنا هنعمل حركة بسيطة جدا وبإذن الله تشتغل معاكم. إحنا هنفتح البرنامج، شايف الواجهة دي؟ خدها سكرين شوت واعمل شبهها بالظبط. أنت طبعا البرنامج هيبقى معاك عامل كده، وهيبقى ده على كده، هيبقى كده بالظبط. هتيجي انت على علامة كاستم سيت اب، تعمل عليها تفعلها وتسيب البورت 443، والسيرفر هتختار اي سيرفر. انا عن نفسي كندا، جيرماني، ايا كان. والكود ده هتكتبه، الكود ظهر لك اهو، هتكتبه تمام. بعد كده مش هنتك ستارت، احنا هنطلع ونخش على اليوتيوب. نخش على الصفحة الرئيسية، مفيش تحميل خالص، يعني معناتها ان النت قاطع. تعال نطلع نخش على البرنامج تاني ونعمل ستارت. لسه ما اشتغل اهو. طبعا انا هعمل تقسيم الشاشة. ليتر لسه شغال اهو. استنى بس البرامج اللي تحت تتحمل. هياخد بس منه وقت شوية لان الجهاز بطيء شوية. هندور على اليوتيوب. اخر واحد خالص هنخش عليه اهو. معانا البرنامج شغال اهو، العداد لسه شغال، والوقت يقولوا أهل العلم الداونلود إذا والابلود كنت شغال صاحب اهو. حتى رجعنا من الشورتس وفرينا. هيبقى بطيء اي نعم شوية لما يبدأ يحمل في الاول. مهم. ولكن يفي بالغرض. يعني لو انت من الناس اللي هي بتحب التأليف يقولوا أهل العلم وبسكرول هتلاقيه إذا شغال حلو. كنت خلينا صاحب هوى نلغي ده كده. وانقياد لشهوة لو لاحظنا كده هتلاقيه بيقول لك ساعات بيفصل ويرجع تاني. هتلاقيه اوتوماتيك ساعة ما يفصل هيرجع يعمل كونكتد تاني لوحده. اعرفوا هالمعلومة إذا اليهود مهم. يبقى بطيء شوية. افرض مثلا هو عامل معاك كونكتد اهو، وبدأ يحمل كده وبدأ يبقى مفيش نت. هتعمل ازاي؟ هتطلع بره اليوتيوب خالص وتيجي على البرنامج تاني وليتر، وتعمل ستوب، وتغير السيرفر من جيرماني او من اي حاجه لاي حاجه تانية. يعني مثلا انت كنت عامله على مثلا كندا، تخليه مثلا يونايتد ستيت. كنت عامله على جيرماني، خليه مثلا فرنسا، اي حاجه. نرجعه تاني على كندا ونعمل ستارت. فتح معانا اهو. تعال نروح على اليوتيوب. طبعا اليوتيوب مش موجود هنا، مش موجود في الرامة، علشان بس نتأكد ان هو ما فيش تحميل سابق. يعني نخش على شغال اهو تمام التمام بفضل الله. وبإذن الله هينزل فيديو تاني غير اتش اي تانل بلس، هيبقى عن
HTTP custom، لأن البرنامج HTTP custom ساعات بيبقى أقوى من HTML بلس. HTML بلس متخصص في أكتر من حاجة، لكن HTTP custom متخصص في الملفات الكونفنج، الملف ذات نفسه ده بيشغله أحسن من HTML بلس. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم.